لأن الفشلة تشكل النواة اللي أنجبت الستة 4 حذر زائد 2 ارفص، وإحنا من مكوناتهم وجسدنا في أحسن تكوين إلى أن نرى نفسنا بالنور. فالقف تعني قانون، واقرا آية قف تقول لك وافق قاف اقف في أول الأزواج، اعلم الأمة منها الدواب هتفهمك إذا البني آدم مسك مثلث ما يسمى أهل السبت القائم على المكر والله أسرع مكرا، فاثبت ثبتك الله، اثبت وخلي المثلث لك مقياس، وإلا خسرت الدنيا والآخرة. ونحن بينهم إلى أين؟ لأنكم نفسي وما كلكم إلا نفس واحدة، وهو ارتقى أول الأزواج من الدائرة المغلقة قاف وقف. أنت فتحت بالمثلث دلوقتي اللي يشكل سين الباء بداية الواو اللي هتفتحها تشكل الأرض الدائرة المغلقة وميقاتها الهلال، يبقى ده الواو المؤدي إلى الفصل والوصل. حتى نرى هذه الحركة الكونية العظيمة ونعي أننا أول الأزواج قاف قفة وعلمة قانون أول الأزواج، وكنتم أزواجا 3. عندما قاف قانون وقفة تدينا الواو مكررة حتى تعلم تقول أنك سوف تخترق دائرة أخرى بمقياس مجرة، وأعطانا لها مقاييس ذرية هنا، ذرة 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 من كل علم علما بمقياس ذرة المؤدي إلى 99، وتنافس تديك 102 تضيف المثلث على 99 102 حتى تعي انك من اول الازواج، وما ترتقي هتسيب واحد يبقى ده 101. انت كملت يا ابو 102 على ايه ويا ابو 101 على ايه؟ المفروض تكون عبد رباني. وعبد رباني غناك من علمه اللي يخليك تفضل صايم وتقابله جعان علشان تاكل من مائدة السماء اللي هي مقياسها الذري هنا العلم، لاننا ما عجبتناش مائدة السماء فترك لنا ذرة العلم تشكل مائدة السماء. ما خسرنا الأكل، نمسك دي بلغة المسك. يبقى القاف قانون، الواو الدائرة المغلقة القائمة على ميقات الهلال تديك واو، الراء قوس بشكل هلال عليه الدائرة المغلقة حتى تدور في هذا الفلك وليس فلك، إلى أن تعي ما معنى فلك وفلك. إذا أنت تايه تحت رجليك وتايه في النانو وتايه يا عم الله. الدال وتد تمكين، دلنا على وتدها. وتدها من الختم ينتهي بالدال، وتد والجبال أوتاد، ما احنا من مخلوقاتها. مش عارفين نتعرف على أمنا الكبرى، تايهين في أمنا الصغرى، وقال لك الجنة تحت أقدام الأمهات حتى تتدبر الأم الكبرى اللي أنجبت أمهات وأبهات. يبقى القاف قانون يفتح الدائرة المغلقة، الواو السين أيوة هو المثلث اللي خلي بالك منه وهيروح منه، لأن أعطاه لك رب. من ربك؟ هذه الربة اللي أنت رابب نفسك فيها. وتدبر يا أخي ما معنى رب ومعنى الله ومعنى أحد ومعنى خالق. تدبر. أسماءه لها بداية أعطاها لنا 99 إلى أن نعي إن اسمنا يقترن بأسمائه اتباعا بالأنبياء بقانون تروا أن في على وجه
الجنة لا إله إلا الله محمد رسول الله، ونحن على باب الجنة مفتاحها لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما تستني تقرأ فوق؟ امال هنا ده ايه؟ ونزل ليه؟ حتى يدلك بمقياس ذرة حتى تعي أين هو في المجرة الكونية اللي أنت ما تعلمش عنها مقياس مثلث نواة ذرة. ده بقانون الأحرف والأرقام، مش رأي هلال رمضان. يبقى القدوس القاف قانون يفتح الدائرة المغلقة اللي هي ترتقي الراء تديك شكل الواو وتسمى واو. يبقى هذا هو المثلث اللي أعطاه لك رب أول الأزواج آدم وحواء، الروح والملائكة، يسكنهم الروح والملائكة قائمة على كل ما هو ملكه، من أول الذرة اللي بتخترق الفلستانو داخل المجرة الكونية حتى تصل إلى نهاية الظل. سوف تعي ما أقول يا ظل، ما تبقاش خيال مآتة وكون ظل يظله الله سبحانه وتعالى بالعلم، غمامة العلم اللي ينهل منها الأمة. لا تحتكر العلم وإلا سيكون سبب موتك. تقوى الله، اوهب العلم لله، سوف ترى أين هو رزقك من خلال إلقائك العلم. خذ بالسبب المؤدي إلى الأسباب حتى تعلم. مين أعطاك هذا المثلث؟ ما هو لك سبح قدوس، أنت ما عرفتش حاجة لسه بتتعرف حتى تعلم من هو رب اللي يشكل لنا رب الأرباب، وأعطانا صفات وسمات الربوبية بقانون المتشابهات. وهناك فرق بين الخالق والمخلوق. المخلوق اللي المفروض يعي أين هو الخالق من خلال وفي أنفسكم آيات أفلا تنظرون أفلا تعقلون. لأن الماضي فيه الحاضر وإحنا تايهين في النص. مش 40 سنة ما كانوش لنا مقياس؟ ما هو إحنا اللي تقولنا 40 سنة، ولاد حواء وآدم، ولاد مريم، ولاد إبراهيم، ولاد عيسى، ولاد موسى. ما إحنا ولاد مين؟ جاي من الشارع. إحنا مدد ليهم بمقياس ذرة. من نحن في هذه الأنبياء خير أنجبت الأرض والسماء. من نحن في هذه الأنبياء؟ بمن نتمثل؟ أنا عن نفسي أتمثل بأول نبي اللي هو قائم على الزبر كلمة حق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أؤمن من أول هذه الآية إلى الميم، مش الياء بتاعتكم دي، الياء الدنيا، الميم الآخرة هنا بمقياس ذرة وفوق بمقياس مجرة. ويوسع الله لمن يشاء بقانون إن لا لموسعون، هنا بمقياس ذرة تؤدي إلى توسع ومبريرية وانتشارية. توسع عندما تتوسع بتقوى الله يبقى بتنظف. إما نبقى فاهمين إنك بتنظف نتفاعل في عملية التنظيف القائمة على شفط ضغط حريق فرقعة. ده الدفع الرباعي بالهندسة الفنية الميكانيكية. هنتفاعل أزواج، لكن سوء العبط هديك على قفاك مثلث أخليك تفضل تلف. ما تنسانيش، أجيك في منامك، أجيك في حياتك، أجيك في مماتك. وتأكد مما أقول بمقياس مثلث نواة الذرة. هذا تقدير العزيز الرحيم يا عم هلال. الراء تدينا ميقات، الهلال. الباء بداية. هنا تعرفنا على رب من جمع الميقات المذكر اللي يشكل راء يدينا قوس، والقوس هنا يسمى هلال. يا عم هلال مش عشان اسمك هلال، لا هو اسمه كده العلمي يا عم هلال. يبقى الراء حركة دائمة. الراء الميقات بشكل حركي دائم. إذا مستقيم لا يلتقي
ولكن الأهلة تؤدي إلى الدائرة المغلقة ولها أبعاد بنسبة وتناسب بمقياس الذرة، وبناء عليه نحن نحلل بمقياس الذرة القائمة على قانون الأحرف والأرقام، نتدبر الحرف حرف حرف والأرقام رقم رقم.